طيب تمام، دلوقتي هنبدأ الفيديو بتاع الديريفيتيف بتاع الانفرس والهايبربوليك فانكشن انفرس. دلوقتي دكتور أحمد فتحي كان منزل ورقة في زيروكس فيها كل القوانين دي. فأنا بصراحة يعني في الفيديو ده مش هقدر أفيدك إني أكتب لك كل القوانين، حتى لو كتبتها لك أنت لازم تحفظها. يعني نصيحة يعني خلي معاك الشيت ده احفظه، يعني هو حفظ أصلا. فأنا كل اللي هقدر أعمله معاك إني هقعد أحل، غير كده مش هعرف أفيدك أوي الصراحة. تمام، نبدأ نحل الانفرس. الديريفيتيف بتاع الانفرس ده في شيت 7 على ما أعتقد، يعني في شيت 7 رقم 7 و 8. تمام، فنبدأ ب 7 اي مثلا. عندك f of x equal e bar sin inverse x e bar sin inverse x. تمام، الديريفيتيف بتاعها هيساوي الديريفيتيف بتاع الساين انفرس اللي هو 1 over root 1 minus اللي هي x سكوير. تمام، او ايا كان مكتوب هنا. فاول حاجه ديريفيتيف الاي زي ما هو 1x في الديريفيتيف الباور بتاعه. تمام، يبقى 1 over root 1 minus x سكوير. تمام، بس كده ده ديريفيتيف الساين انفرس. تمام، بعديها y تساوي ساين inverse e بار x. تمام، y داش هتساوي 1 over root 1 minus e بار x سكوير في derivative e بار x. تمام كده، دي كانت تاني واحدة. رقم 3 الواي بتساوي كوزين انفرس x بار 3. تمام، يبقى واي داش هتساوي نيجاتيف 1 over root 1 minus x بار 3 سكوير. تمام، في derivative ال x بار 3 هتبقى فيه 3x سكوير. تمام كده، بعدين عندنا y equal ln tan inverse ل x. تمام، طيب تمام. الديريفيتيف بتاعها y داش هتساوي 1 على tan inverse x. تمام، في derivative tan inverse بيساوي 1 على 1 على 1 بلس x سكوير. تمام كده، تمام. بعديها y equal sin inverse x plus sin x bar negative 1 plus minus sin
اكس اول باور نيجاتيف 1. تمام. دي واي داش هتساوي اول واحدة دي انفرس. تمام. فهي هتساوي 1 على روت 1 ماينس اكس سكوير. تمام. بلس تاني واحدة دي الاكس هي اللي عليها النيجاتيف، فيبقى النيجاتيف اكس بار نيجاتيف 2 والديريفاتيف الساين كوزاين اكس بار نيجاتيف 1. تمام. ماينس ديريفاتيف النيجاتيف 1 هينزل تحت تبقى نيجاتيف 1 ساين اكس بار نيجاتيف 2 في كوزاين اكس. تمام كده. بعديها y equal ساين 2 كوتان inverse x. تمام. يبقى y داش derivative ساين كوزاين 2 كوتان inverse x. تمام. في derivative الكوتان derivative الكوتان inverse هو التان بس في نيجاتيف. تمام. فيبقى نيجاتيف 2 عشان 2 هنا على 1 بلس اكس سكوير. تمام كده. بس. تمام. بعديها ناخد مش مشكلة y equal tan 2 sec negative 1 root x. طيب. تمام. أول حاجة يبقى y داش هتساوي derivative tan 6 square x. تمام. هيبقى sec square ده كله 2 sec negative 1 root x في derivative اللي جوه. derivative السيك inverse هو 1 على x fruit x square minus 1. تمام. فتبقى 1 تبقى عشان عندنا 2 هنبدأ نحط 2 over root x في root bar 2 root x bar 2 اللي هي تساوي x. تمام. minus 1 في derivative اللي جوه derivative root x لو بيساوي 1 على 2 root x. تمام. فاتنين راحت مع الاتنين اللي هي هتساوي في الآخر sec square 2 sec inverse root x في 1 over x root x minus 1. تمام كده. بعديها y equal tan inverse ln x. تمام. y داش هتساوي 1 over 1 plus ln x square ln x square times derivative ln 1 over x. تمام كده. بس كده.
كده احنا خلصنا الديريفاتيف بتاع الساين كوزاين وتان انفرس. هنخش على الساينش والكوساينش والتانش. تمام، اللي هي السيش والكوسيش والتانش. دلوقتي برضو دول حفظ. انا مش لو قعدت كتبت لك كل القوانين انت مش هتستفاد حاجة دلوقتي. المفروض مع الحل انت تحفظهم. وتاني انا برضو هنزل الملزمة دي اصلا نزلت على الجروب. احنا بنعمل فايل برضو للماس، يبقى فيه نعمل كل المحاضرات وأي ملازم جايبينها من برا الجامعة. لما برضو الماس هنحطها فيها برضو، بس هي نفس الأسئلة. كان أحمد فتحي بيحلها هنا برضو فيها، كانت الدكتور دي برضو بتحلها. تمام. ف يعني احفظ القوانين دي، يعني أنا مش هقدر أحفظها لك. تمام. الواي بتساوي إي بار ساينش إكس مثلا، يبقى ساينش إكس. تمام. يبقى واي داش تساوي إي بار ساين اس اف إكس تايمز الديريفاتيف الساينش ساينش، هي تبقى عاملة كده كوسيش إكس. تمام. طيب تمام. نشوف مسألة تانية. ماشي. y equal fish inverse x square. تمام. يبقى y dash تساوي derivative fish inverse 1 over root 1 plus x square x square باور 2. تمام. في الديريفاتيف للإكس سكوير اللي هو هيبقى تايمز 2x. تمام كده. حلو أوي كده. بعدين عندنا مثلا y equal tanh inverse ل x بار 3. تمام. يبقى y داش بتساوي tanh inverse بتساوي 1 على 1 minus ده سكوير. تمام. يبقى 1 على 1 minus x بار 3 سكوير في كل ده في derivative ال x بار 3 3 x سكوير. تمام كده. ده ال sine inverse tanh inverse. تمام. دلوقتي مثلا واحدة نجيب الشيت 8. مثلا ما هو يقول لك عايز ال local maximum وال local minimum و absolute maximum و absolute minimum وال inflection point وال concave up ولا concave down. تمام. احنا ممكن ناخد مسألة فيها حل ده كله. طيب ثانية واحدة. طيب تمام ماشي. مثلا ناخد f of x بتساوي x بار 3 minus 3x square plus 1. تمام. ننزل. هو دلوقتي بيقول find ال local maximum وال local minimum. تمام.
فهنجيب أول حاجة first derivative say 3x square minus 3x. تمام. هنقول هنخلي let f dash x equal 0. تمام. هيبقى 3x square minus 3x equal 0. يبقى ال x equal 0 x equal 1. تمام. دلوقتي هنرسم number line. هنا هيبقى فيه 0 وهنا هيبقى فيه 1. هنبدأ نعوض. تمام. ونشوف positive or negative ولا لأ. فهنعوض في اللي احنا جايبينها derivative. تمام. اللي هي اللي فوق. فلو عوضنا مثلا ب2 4 في 3 12 12 minus 6 6 positive. ولو عوضنا مثلا ب negative 1 تبقى 3 plus 3 6 يبقى positive. لو عوضنا ب 0.5 تبقى 3 over 4 minus 3 over 2 12 minus 6 6 over 6 هتبقى negative. ثانية 3 في 0.5 square minus 3 في 0.5 هتساوي negative. تمام. يبقى هو كده طالع، نوجي من هنا طالع، بعد كده هنا هيبقى نازل. تمام. بعد كده طالع. يبقى في عند الزيرو دي كده absolute maximum. تمام. طالع كده نازل كده طالع، وهنا هو عند 1 absolute minimum. تمام. بنجيب البوينت بنعوض في الفانكشن الأصلية اللي هي اللي فوق. تمام. كده هنكون جبنا البوينت بتاعتنا absolute maximum و absolute minimum. البوينت بتاعت اللوكال maximum واللوكال minimum. تمام. بعديها لما يقول لي هتشوفها لي concave up ولا convex down. تمام. ثانية واحدة. قلنا 3x square minus 3x. نجيب لي دي derivative تاني، نجيب second derivative تبقى 6x minus 3. تمام. نقول let if second dash of x equal 0. تمام. هيبقى 6x minus 3 equal 0. يبقى x equal 3 over 2. تمام. هنعمل كده 3 over 2. تمام. ونبدأ نعوض. لو طلع معانا نيجاتيف، يعني هنا لو عوضنا على حاجة أكبر من 3 over 2 مثلا، يعني عوضنا ب 2 تبقى 2 في 6 ب 12 minus 3 ب 9. يبقى هنا بوزيتيف. لو عوضنا بزيرو هتبقى نيجاتيف، هتبقى نيجاتيف 3. تمام. مادام هي بالنيجاتيف يبقى هي وشها لفوق كده، وهي بالبوزيتيف يبقى وشها لتحت. تمام. بس كده احنا عرفنا convex up ولا convex down.
وعندنا البوينت دي لما تعوض فيها في الفانكشن الأصلية يبقى أنت جبت الانفليكشن بوينت. تمام. ناخد واحدة تانية عنها برضو. طيب فين شيت؟ مثلا اكس سكوير، لا مش سكوير، ماشي f of x equal 3x power 4 minus 12x power 3 plus 15. first derivative بتاعنا هيساوي 12x power 3 minus 3 في 12 ب 36 هيبقى 36x square. تمام. نعمل زوم برضو، يبقى هنقول 12x over 3 minus 36x square equal 0. هيبقى عندنا x equal 0. تمام. لو خدنا وبعد كده هيبقى عندنا 12x equal 36 يبقى x equal 3. تمام كده. نرسم النمبر لاين من عند 0 هنا عند 3. تمام. لو عوضنا مثلا ب1 12 مثلا يبقى هنا نيجاتيف. لو عوضنا بنيجاتيف 1 يبقى هنا بوزيتيف. لو عوضنا ب4 يبقى هنا بوزيتيف. تمام كده. يبقى هو هنا طالع وهنا نازل، هنا طالع. تمام. بعدين انت لو عايز كده هو ديت local minimum point ودي local maximum point. تمام. بعدين هتجيب ال second derivative يبقى 12x power 3 minus 36x square equal to 0. 3 في 12 تبقى 36 x square minus 72x equal to 0 يبقى x equal 0 يا x equal 2. تمام كده. نرسم النمبر لاين دي مثلا 0 هنا 2. تمام كده. نعوض. لو عوضنا ب1 تبقى دي نيجاتيف. لو عوضنا بنيجاتيف 1 تبقى دي بوزيتيف. لو عوضنا مثلا ب3 تبقى دي بوزيتيف. تمام. لو نيجاتيف هتبقى up. تمام. ودي هتبقى كده ودي هتبقى كده. تمام. عندنا two inflection points. نعوض الفانكشن الأصلية ونجيبهم كده. الماكسيما والمينيما والانكريزنج والديكريزنج خلص كده. منهج مقاس 1 كله خلص. بالتوفيق بقى ان شاء الله في الامتحانات. ولو احتجتوا اي حاجة انتوا ممكن تسألوني او تكلموني وانا ان شاء الله هرد عليكم. في برضو نيرة رشدي من لجنة علمية، وفي دميانة برضو لو احتجتوا اي حاجة مننا احنا موجودين فخير ان شاء الله. هو ما تخافوش يعني من الماس، يعني مش عارف، في ناس كتير بتقول عليه انه صعب، انا شايفه سهل بصراحة. اسهل من الفيزيكس كتير جدا. يعني الناس بتقول على الفيزيكس سهلة عشان دكتور سيد بيجيب بالارقام. دكتور احمد فتحي اللي عمله في كويز 2 انا من الناس اللي ما عرفتش تحل البروف زيكم. بس البروف كان في الشيت. انا بس اتلخبطت في حته صغيره فيه
فده اللي وقعني فيه. بس الحمد لله يعني دكتور احمد فتحي لغى السؤال. ف يعني ما تخافش من الحاجه، دكتور احمد فتحي برضو بيجيب من الشيت، حل من الشيت. لو في حاجه وقفت قدامكم في الشيت انا هتلاقوني موجود معاكم طبعا. احنا حالين اصلا نص الشيت في الفيديوهات او اكتر من نصه، وانا ان شاء الله هحاول اعمل لكم انسر للشيتات دي كلها وهنزلها برضو على الجروب. ربنا معاكم ان شاء الله وبالتوفيق.